الحيوانات الولودة مراحل تكاثر عندها. المرحلة الأولى هي التزاوج، المرحلة الثانية هي الحمل، المرحلة الثالثة هي الولادة، المرحلة الرابعة اعتناء بصغارها، يعني إرضاعهم، رعايتهم، حمايتهم. الحيوانات الولودة تتكاثر بالولادة وتعتني بصغارها، هذه الميزة اللي عندها. بالنسبة للحيوانات البيوضة، حيوانات البيوضة مراحل تكاثر عندها. أول مرحلة هي التزاوج، ثم طرح البيض الملقح. حيوانات تحضن، هناك حيوانات تحضن بيضها وحيوانات لا تحضن بيضها. ثم مرحلة التفقيس، ثم هناك حيوانات تعتني بصغارها وحيوانات لا تعتني بصغارها. فنقول الحيوانات البيوضة تتكاثر بالبيض، وهناك حيوانات تعتني بصغارها وأخرى لا تعتني بصغارها.